واحد ليك وواحد للزوجه. شريت باطا choco من الحانوت ورميتها في الفريجيدا. انا قلت هذيك هي اليوم ماتش كلاسيكو برشلونة ريال مدريد والسهره بال choco. دوكا وليت من l'entraînement جبتها من الفريجيدا، لقيت غير الباطا choco ما كاش، فارغه. ودوكا بقات 10 دقائق للماتش ولازم نخدم مشروب شوكولاته. وهنا في الدار شوكولاته، يلا نجيبو كسرونه كيما هذه، نجيبو ملعقة هذه ماشي ملعقه، نجيبو ملعقة مليئة بالسكر ونحطوها في كسرونه، ونزيدو جبل complet تاع chocolat poudre. ان شاء الله توصلوا للقمه خاوتي. نزيدو ملعقة من الكاكاو باش المشروب تاعنا يخرج واو، ونطيحوها KO. اضافه الى ذلك مغرف فارينه، ويا ربي يرضى علينا. كيما راكم بداو تخلطوا في المواد الاساسيه. قال لك الكاكاو المعامل تاعو ربعه. نخلطوها مليح حتى تعطينا couleur وحده. ويا اللي شربتي المشروب تاعي شفع على هدا. والان حان دور الحليب يتاكل عليك. نضيفوا 1 لتر من الحليب، وكيما راهي كسرونه نحطوها فوق نار هادئه. نجيبو fouet ونبقاو نخلطوا لمدة طويلة حتى تولي ثقيله. دوكا نحطوها كيما راهي تروبوزي شويه. خاوتي ريحه الشوكولا راهي تشاهي. هي رانا لحقنا لل sérieux. نجيبو صفايه وكاس ولا زوج كيما هادو، bon ماشي لازم كيما هادو، المهم كاس. نبلاصيو الصفايه في الكاس ونبداو نفرغو، واحد ليك وواحد للزوجه. وكيما راهم ندوهم الفريجيدار يبردوا ونروحوا نتفرجوا الماتش. بصحتكم.